السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. رجعنا وياكم اليوم في فيديو جديد. الله شاهد هستونا جيت من الشغل. هاي اخوي زواج انا حاطهم بالخانات كلهم، نطلعهم من الخانات جاي من هنا. حاط التور زاوج بالخانات، قسمها على الخانات التور. جايب ذن الزواج هنا. تعال خلينا نشوف ايش عندنا. ما عندنا فرخات بيض. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله هاي بيضة، جواها بيض. هاي هم جواها بيض. هاي الزاج لك شي ماكو، ماكو شي. هذول فرخاتنا ما شاء الله، صلاة على محمد. هذا اللي عيونكم شباب. هنا ماكو شي. هاي جواها بيضات. اللهم صل على محمد وآل محمد. ما شاء الله مفرخة، صلاة على محمد وآل محمد. بعد ايش عندنا؟ ما عندنا بيض اثنين. ما شاء الله. هاي الشعلة بأسود بيضة، طيرة الشعلة بأسود فحلل كمان. هذا نايم على بيض. بسم الله. طيرته الحمراء هاي زوجة الهياط تذكروها. انا جبت لهم حلال، حطيت لهم مال التور، جبت لهم هنا شملت فوقها لان هواي صارن، وهسه انا منقص حلال. ذاك البرجر بدي اسوي له باب، بس والله ما قاعد. فد يوم ان شاء الله نسوي له باب هم نصور لكم حتى نعزل بيه الزواج كليتها. نريد نطلع من عندهن وجبه. هاي الطيرة خطية، هاي جلدتي زوجته أول ما بياض لها كان ينشل جناحها، كانت ما تقدر تطير. لحد الآن هي هستوى بدت شوي يفتح جناحها. زوجها هذا الفحل، هذا المخلف. طيور ثلاث أرباعها هايجة. هاي الطيرة البياض الشعلة بأسود. هاي خل نروح يم التور نصور لكم سو ما سوى اخوي، خل نشوف سوانا من بلاوي. هذا فرغ اخوي البرج، شال الحلال كليت. ها الزاجل الثاني اللي صدناه، الزاجل اللي بحمام فتحناه وقام يطير وياهن، بس دا يطير ويا التور. هواي راح من عندنا فرخات، توفن والله، ماتن مرضى، هواي مرضى، رب المرض من ذيك المطرة وتلفن كليتهن. شوف هذا اخوي طبق شنو طبقهن، طيروا فحل، طيروا فحل التور. هذا عايفه بوحده، ليش ما حد يدري؟ هذا زوج، هذا زوج. هذا مبقي وحيده، كان الشوامل البيضات. هذا مبقي وحيده. ها شنو هاي؟ بس هذا الفحل اثنين طواير. اثنين طواير هنا. هاي جزء عابرة من هنا، غلوتي عابرة من هنا. طيرين الفرخات كان. هذا اخوي مصبغن كليتن بنفسجي. انا ما اريد اصبغن واصبغن بنفسجي نوب كليتن. طبعا ماكو صيد، صار 3 ايام هيك 4 ايام صيد ماكو نهائيا. لبينا فرخات، هاي متوجهه الطيره الفرخه. يلا شباب لا تنسونا باللايك والاشتراك وفعلون الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد. شباب ما عندنا وايد نصور لان ماكو تفاعل، تفاعلات قليله على الفيديو اللي نشره. تفاعلوا حتى يصير لنا واهس، حتى نصور لكم ونونسكم. قابل انا ايش عندي، انا متونس بسطحي بس غدا نونسكم همين. في امان الله.